الطيب. حبيبي شيخنا غاتي. حيا الله ابو غرق. الله يسلمك شيخنا. الطيبين الوصلاء، شلونك دكتورنا العزيز؟ الله يسلمك شيخنا. هاي القطعة الواحد مسوي عملية مال قسطرة وصاحب عويل وما عنده بيت، فإن شاء الله يراد لنا 3000 طابقة حتى نكمل البتلو، وطن اسمنت وعربانة رمل، يصير 550. اي شيخنا. هذا ابو غرق الطن هسه 160. خوش. وبصلاة الجمعة اثنين ولد الطن 20، خوش. هاي 180. إيه. ووليدك الله يحفظه ويسهل اموره انطانا 10، ذن 192. ماشي. يعني بعد لك يمي 360,000. ماشي شيخنا. ذب لي مواد. إيه. 3000 طابوقة. إيه. وطن اسمنت وعربانة رمل. ماشي. من نذبهن وتكمل نيجي نعطيك ال 360 ونبنين بحال الله. مش حيل الله. جزاك الله خير، والله يسهل الامور بجاه القاسم. الله يسهل عليك. والله يحفظ اهالي ابو غرق، انتم اصحاب فضل علينا. الله يسلمك. اهالي ابو غرق. فضل لله اي ما شيخنا. يخالف، انتم باب من ابواب الله. ان شاء الله. الله يستر عليكم ان شاء الله بجاه القاسم.